اهلا وسهلا بيكم في افكار ووصفات مع روني. النهارده هنعمل وصفه جميله جدا وطعمها خطير. هنعمل صينيه سمك في الفرن بس بتتبيله جميله جدا وهتعجبكم قوي. هنبتدي نعمل مكونات تتبيله السمك. هنجيب فلفل رومي اخضر وطماطم، وهنبتدي نقطعهم مكعبات، وهجيب فلفل الوان، وهبتدي اقطع الخضار كله، وهجيب الكبه وهفرم فيها الخضار ده كله واحدة واحدة، افرمه فرم ناعم لحد ما اخلص الكمية كلها. وهجيب بعد كده شبت وكزبرة خضراء، وهقطعهم وهضيفهم للخلطة يتفرموا معاها. وهجيب توم وهفرم كل الخلطة الجميلة دي مع بعض، احطها في طبق. وهجيب 6 ليمونات او 7، وهبتدي اعصرهم على الخلطة الحلوة دي واقلبهم مع بعض. انا جايبة سمك بوري، تقدروا تجيبوا سمك بولتي او سمك ماكريل زي اللي انتوا يعني تحبوه على حسب ذوقكم. وهبتدي اتبل السمك البوري من الخلطه الجميله اللي احنا عملناها دي. هتبله من جوه كويس جدا من كل حته، وهتبله كمان من بره كويس خالص. بعد كده، بعد ما اخلص الكميه كلها بتاعت السمك واتبلهم، هبتدي دلوقتي احضر الخضار اللي هحطه في الصينيه تحت السمك. انا جايبه طماطم، هقطعها مكعبات صغيره، وجبت بصل هقطعه شرايح رفيعه، وهيكون ده الخضار اللي هيتحط تحت السمك في الصينية. هجيب الصينية واحط فيه الطماطم والبصل، وابتدي افك البصل من بعضه. احط 4-5 معالق كده من الخلطة اللي عملتها للسمك بالتتبيلة بتاعته، وهبتدي اقلب الخضار مع بعضه، البصل والطماطم، وهبتدي افرده في الصينية. وهجيب السمك اللي تبلته قبلها بساعتين، وهفرده في الصينية بالشكل ده جنب بعض. وهبتدي احط تاني من التتبيلة اللي احنا عملناها للسمك، معلقتين كده على كل سمكة، وهفردهم عليها تاني كويس جدا. بعد كده هحط شوية زيت على وش السمك كده علشان لما يخش الفرن يتحمر كويس. وده شكل السمك بعد ما طلع. اتمنى تجربوه وتقولوا لي رأيكم فيه. ما تنسوش تعملوا لي متابعة ولايك وشير.